أمرح جهنم. مرحبا يا أصحاب، كيف الحال؟ سنتعلم معا في هذا المقطع تحليل الكلمات إلى مقاطع صوتية، مما سيجعل من القراءة والكتابة أمرا أسهل. عند التقطيع علينا مراعاة ما يلي: أولا، مقطع المد لا يفك ويبقى ممسكا بالحرف الذي اتصل به، مثل با، بو، بي. ثانيا، الحرف المتحرك يبقى وحده، مثلا كلمة نور، نو، وهو مقطع مد في المقطع الأول. رن، حرف متحرك بتنوين الضم في المقطع الثاني. ثالثا، الحرف الساكن يمسك الحرف الذي يسبقه، مثلا كلمة مدرسة، الحرف الأول م متحرك سيكون في المقطع الأول. الدال حرف ساكن، إذن سيظل ممسكا بالميم ويكون معها في نفس المقطع في المقطع الأول. مد. ر حرف متحرك في المقطع الثاني. س حرف متحرك في المقطع الثالث. تي مقطع مد في المقطع الرابع. حان دوركم الآن أصدقائي، ساعدوني في تقطيع كلمة فادي. فا مقطع مد في المقطع الأول. دي مقطع مد في المقطع الثاني. أحسنتم. ماذا عن كلمة حديقة؟ ح حرف متحرك في المقطع الأول. دي مقطع مد في المقطع الثاني. ق حرف متحرك في المقطع الثالث. دن حرف متحرك في المقطع الرابع. رائع. الآن كلمة خروف. خ حرف متحرك في المقطع الأول. رو مقطع مد في المقطع الثاني. فن حرف متحرك في المقطع الثالث. ممتاز. كلمة أخيرة، سلوى. ص حرف متحرك في المقطع الأول. اللام حرف ساكن سيلازم سين في المقطع الأول. و مقطع مد في المقطع الثاني. أرى أنكم أصبحتم خبراء في تحليل الكلمات. هل يمكنكم أن تغنوا لي أغنية عن تحليل الكلمات؟ بالطبع، استمع واستمتع. هات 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 تحليل الكلمات. هات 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 تحليل الكلمات. انتبهوا يا أولاد، وانتوا كمان يا بنات. انتبهوا يا أولاد، وانتوا كمان يا بنات. الحرف بيسأل نفسه ورايا مد ولا سكون؟ ورايا مد ولا سكون؟ ورايا مد راح اخده معاي. ورايا مد هاخده معاي. ورايا سكون راح اخده معاي. ورايا سكون اخده معاي. ورايا متحرك حسيبه لوحده يعتمد على نفسه. حسيبه لوحده يعتمد على نفسه. لا تنسوا أن تشتركوا في قناتنا على يوتيوب وابحثوا عنا على فيسبوك. دمتم بخير.